بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا في اول شهر 10 2022، يعني النهاردة يمكن 11 او 12. منتشر الايام دي دور كده كحة ناشفة وجفاف في الزور، وممكن صداع، ممكن تهميد عند كل الناس. انت ممكن تاخد اي حاجة للكحة الناشفة، واي حاجه ميوكو فين، ميوكو في اللين، ميوكو اي حاجه الميوكو يعني المخاط، يعني اللي هي تدوب المخاط وتطلعه. طب انا بسجل ده ليه؟ ما دي الناس كلها عارفاها. هي دقيقه واحده هقول لك فيها نصيحه. لما تيجي تكح، انت عارف، الاول عشان اختصر لك، هتروح ماسك فوطه زي دي كده وتحطها وتكتم الكحه، يعني تكح من خلال مقاومه للكحه، يقوم تساعد الرئة انها تطرد البلغم، وفي نفس الوقت ما تحسش بالشرخة اللي بتيجي في الصدر. طبعا دي وسيلة مساعدة، لكن انت لازم تاخد دواء علاج. واحد هيقول لي قاعدتها العلمية ايه؟ مش عارف، تقرفنيش. انا بقول حاجة جربتها بنفسي وريحتني. عايز تعملها اعملها، مش عايز تعملها عنها ما عملتها. خلي الكحة تبوظ صدرك. فلما تيجي تكح تمسك كده الفوطة كده، يوم او اضعف الايمان كده، بحيث ان انت يعني تقاوم اندفاع الهواء الشديد، يوم يخف الضغط عن الرئة، وفي نفس الوقت بيخليك تقدر تطرد البلغم. كلنا فاكرين زمان الماتش بتاع محمد علي كلاي الله يرحمه وليستون الله، اللي كان بطل العالم في الملاكمة، لما ضربوا كده، فلما فلت منها محمد علي كتفه اتخلع. طب ايه الفكرة؟ ايه اللي جاب دي لدي؟ ولو ضربت كده كان كانت ساعدت العضلة دي، لان الاندفاع لقت مقاومة ليها. اعتقد ان هي دي يعني تقرب لكم الفكرة شوية. والف سلامة لأي حد يكون عنده الدور ده زيي، بعد الشر عليكم جميعا، واسف تطفلي عليكم بالفيديو دوت. وكل سنة وانتم طيبين. ولد النبي كان من يومين، الحمد لله الشلل السابع خف وبقيت كويس، بس بقالي شوية ما حلقت الشنبي، معلش. يلا كل سنة وانتم طيبين، وأتمنى لكم جميعا الشفاء. السلام عليكم ورحمة الله. 3 دقايق اهو.